بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسأل الله جل وعلا أن يفتح علينا فتوح العارفين، وأن يفقهنا في الدين، وأن يجعلنا من عباده الصالحين المصلحين. هذا هو المجلس السادس والأخير من مجالس هذه الدورة الصيفية، والتي تناولنا فيها عرض لرسالة شيخ الإسلام في أصول التفسير أو مقدمة أصول التفسير. وكنا قد تحدثنا في المجلس الخامس عن صنفين من الأصناف التي تذكر ضمن اختلاف التنوع، وبينا أن هذه الأصناف سواء الألفاظ التي تأتي بمعاني متقاربة بأنواعها أو الألفاظ الأخرى في لغة العرب والتي قد تأتي في القرآن كالمشترك اللفظي والمشترك المتواطئ، أنها جميعا لا تعد من التفسير المتضاد أو الاختلاف التفسير المتضاد، وإنما هو كله من باب اختلاف التنوع. الآن نستكمل ما تبقى في هذا الفصل من كلام شيخ الإسلام في مسائل متفرقة، ثم نعلق عليها ونقف معها بما يتسع له الوقت إن شاء الله. تفضل. أحسن الله إليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام رحمه الله: ومن هنا غلط من جعل بعض الحروف تقوم مقام بعض، كما يقولون في قوله: لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه، أي مع نعاجه، ومن أنصاري إلى الله، أي مع الله، ونحو ذلك. معلش أنا ودي أنك تعود من قوله: والعرب تضمن الفعل. نعم. أحسن الله إليك. والعرب تضمن الفعل معنى الفعل فتعديه تعديته. ومن هنا غلط من جعل بعض الحروف تقوم مقام بعض، كما يقولون في قوله: لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه، أي مع نعاجه، ومن أنصاري إلى الله، أي مع الله، ونحو ذلك. والتحقيق ما قاله نحاة البصرة من التضمين، فسؤال النعجة تضمن جمعها وضمها إلى نعاجه. وكذلك قوله: وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك، ضمن معنى يزيغونك ويصدونك. وكذلك قوله: يشرب بها عباد الله، ضمن يروى بها. وكذلك قوله: ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا، ضمن معنى نجيناه وخلصناه. ونظائره كثيرة. ومن قال لا ريب لا شك فهذا تقريب، وإلا فالريب فيه اضطراب وحركة. كما قبل قال أن ندخل في ومن قال لا ريب لا شك، المقطع السابق نضع عليه التضمين في لغة العرب والأمثلة عليه. المقطع السابق التضمين بالضاد في لغة العرب والأمثلة عليه. شيخ الإسلام بين لنا التضمين وبين لنا بعض الأمثلة عليه وسيأتي شرحها. نعم. ومن قال لا ريب لا ريب لا شك فهذا تقريب، وإلا فالريب فيه اضطراب وحركة. كما قال صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. وفي الحديث أنه مر بظبي حاقف فقال: لا يريبه أحد. طبعا الحاقف بمعنى نائم قد انحنى من نومه، وهذه موجودة في غريب الحديث، النهاية في غريب الحديث والأثر لابن الأثير. نعم. فكما أن اليقين ضمن السكون والطمأنينة، فالريب ضده. ولفظ الشك وإن قيل إنه يستلزم هذا المعنى، لكن لفظه لا يدل عليه. وكذلك إذا قيل ذلك الكتاب هذا القرآن، فهذا تقريب، لأن المشار إليه وإن كان واحدا، فالإشارة بجهة الحضور غير الإشارة بجهة البعد والغيبة. ولفظ الكتاب يتضمن من كونه مكتوبا مضموما ما لا يتضمنه لفظ القرآن من كونه مقروءا مظهرا باديا. فهذه الفروق موجودة في القرآن. فإن قال أحدهم أن تبسل أي تحبس،
وقال الآخر ترتهن ونحو ذلك لم يكن من اختلاف التضاد، وإن كان المحبوس قد يكون مرتهنا وقد لا يكون، إذ هذا تقريب للمعنى كما تقدم. طبعا لاحظوا الآن أن الشيخ الإسلام تكلم عن المعاني الألفاظ المتقاربة، ثم انتقل للتضمين، ثم رجع هنا يذكر أمثلة على تقريب المعنى، ولهذا سنكتب على هذا المقطع أمثلة أو رجوع إلى أمثلة لتقريب المعنى. نعم. وجمع عبارات السلف في مثل هذا نافع جدا، فإن مجموع عباراتهم أدل على المقصود من عبارة أو عبارتين، ومع هذا فلا بد من اختلاف محقق بينهم، كما يوجد مثل ذلك في الأحكام. ونحن نعلم أن عامة ما يضطر إليه عموم الناس من الاختلاف معلوم بل متواتر. يبدو أن العبارة الأصح هنا ليست الاختلاف، وإنما هي الأحكام، فصحوها عندكم هكذا وسنبينها بعد قليل. العبارة اللي هي ونحن نعلم أن عامة ما يضطر إليه عموم الناس من الاختلاف معلوم، يبدو أن العبارة الأقرب هي الأحكام، ما يضطر إليه عموم الناس من الأحكام معلوم. نعم. طبعا خلينا نؤكد عليه اللي بعده، لأنه قال بعد ذلك بل متواتر عند العامة. هل الاختلاف متواتر عند العامة والخاصة؟ هذا يشكل علينا في المثل، لكن لو قلنا الأحكام هذا قد يستقيم. نعم. ونحن نعلم أن عامة ما يضطر إليه عموم الناس ما يضطر إليه عموم الناس من الأحكام معلوم بل متواتر عند العامة أو الخاصة، كأعداد الصلوات ومقادير ركوعها ومواقيتها وفرائض الزكاة ونصبها وتعيين شهر رمضان والطواف والوقوف ورمي الجمار والمواقيت وغير ذلك. ثم اختلاف طبعا هذا نكتب عليه وجوه اختلاف محقق في التفسير، وجوه اختلاف محقق في التفسير. العبارة التي هي وجمع قبلها وجمع عبارات السلف في مثل هذا نافع جدا، اكتبوا عليها عبارات السلف أدل على المقصود باللفظ. عبارات السلف أدل على المقصود باللفظ. أكمل. ثم اختلاف الصحابة في الجد والإخوة وفي المشركة ونحو ذلك لا يوجب ريبا في جمهور مسائل الفرائض، بل ما يحتاج إليه عامة الناس، وهو عمود النسب من الآباء والأبناء والكلالة من الإخوة والأخوات ومن نسائهم كالأزواج. فإن الله تعالى أنزل في الفرائض 3 آيات مفصلة، ذكر في الأولى الأصول والفروع، وذكر في الثانية الحاشية التي ترث بالفرض كالزوجين وولد الأم، وفي الثالثة الحاشية الوارثة بالتعصيب وهم الإخوة لأبوين أو لأب. واجتماع الجد والإخوة نادر، ولهذا لم يقع في الإسلام إلا بعد موت النبي صلى الله عليه وسلم. والاختلاف قد يكون طبعا هذه نكتب عليها وجود الاختلاف في بعض مسائل الفرائض لا يوجب ريبا في جمهورها. وجود الاختلاف في بعض مسائل الفرائض لا يوجب ريبا في جمهورها. نعم. أكمل. وجوب الاختلاف في بعض مسائل الفرائض يعني المواريث لا يوجب ريبا في جمهورها، سنبين هذا إن شاء الله. والاختلاف قد يكون لخفاء الدلائل أو لذهول عنه. عدلها لخفاء الدليل. نعم. والاختلاف قد يكون لخفاء الدليل أو لذهول عنه، وقد يكون لعدم سماعه، وقد يكون للغلط في فهم النص، وقد يكون لاعتقاد معارض راجح. فالمقصود هنا التعريف بجمل الأمر دون تفاصيله. طبعا هذا نكتب عليه من أسباب الاختلاف في التفسير، من أسباب الاختلاف في التفسير.
هذه نهاية الفصل الثاني من فصول هذه الرسالة. وكما ترون أن هذا الفصل المجمل، ولكن شيخ الإسلام رحمه الله ضمنه 5 مسائل مختلفة. سنبين هذه المسائل تباعا. المسألة الأولى الألفاظ المترادفة. المسألة الأولى الألفاظ المترادفة. المسألة الثانية التضمين. المسألة الثالثة فائدة جمع أقوال السلف. فائدة جمع أقوال السلف. المسألة الرابعة وقوع الاختلاف المحقق في تفسير السلف. طبعا هنا قلنا أن المحقق سنأتينا إن شاء الله لها يقصد به الخلاف الذي يصنف من الخلاف المتضاد، يعني ما فيه تضاد. المسألة الأخيرة أسباب الاختلاف. نبدأ بالمسألة الأولى وهي الألفاظ المترادفة. تكلمنا عن هذه الألفاظ في النوع الأول من أنواع الألفاظ في لغة العرب اللي تحدثنا عنه في المجلس الخامس. مهم أن نضيف هنا بعض المسائل المتعلقة بها، منها أن الألفاظ المترادفة توجد في أصول مسائل فقه اللغة. توجد في أصول مسائل فقه اللغة. إذا سئلنا أين يوجد الترادف بين الألفاظ، الجواب يقول توجد بين الألفاظ من أصول مسائل فقه اللغة. طيب، إذا أردنا معرفة المصادر التي نرجع إليها في الحديث عن الفروقات اللغوية، فهناك عدة كتب ممكن يرجع إليها، منها الفروق اللغوي أو الفروقات اللغوية وأثرها في التفسير للأستاذ الدكتور محمد الشايع. الفروق اللغوية وأثرها في التفسير، محمد الشايع. كذلك يمكن الاستفادة من كتاب الفروق في اللغة لأبي هلال العسكري. الفروق في اللغة لأبي هلال العسكري. كذلك يمكن الإفادة من كتاب مفردات ألفاظ القرآن للراغب الأصفهاني. مفردات ألفاظ القرآن للراغب الأصفهاني. وكذلك بصائر ذوي التمييز للفيروز أبادي. للفيروز أبادي. طبعا دائما اللي يرجع لكتاب بصائر ذوي التمييز سيجد يعتمد كثيرا على كتاب الأصفهاني، وإن كانت عنده بعض الإضافات المختلفة. مسألة أخرى متعلقة بالألفاظ المترادفة: هل الترادف كثير أم قليل في اللغة والقرآن؟ هل الترادف بين الألفاظ كثير أم قليل في اللغة والقرآن؟ بينا هذا أيضا وقلنا بأن الأصل في الترادف أنه قليل في اللغة، وأما في القرآن فنادر أو معدوم. إذن الترادف قليل في اللغة وهو في القرآن نادر أو معدوم. مسألة أخرى متعلقة بالألفاظ: هل يجب أن يكون هناك فروق بين الألفاظ؟ هل يجب أن يكون هناك فروق بين الألفاظ؟ الجواب الذي يظهر أنه لا بد من وجود فروق بين الألفاظ، وأن عدم معرفة الفرق لا يعني عدم وجود الفرق. يعني ممكن يأتي إنسان ويقرأ ألفاظ ولا يدرك الفروقات بينها، فلا يعني هذا أنه لا توجد فروقات، لكن توجد فروقات يعرفها أهل العلم مختصين وقد لا يعرفها كل أحد. فعدم وقوف الإنسان على الفروق لا يعني عدم وجودها. ماذا يعني القول بالفروق اللغوية؟ هذه مسألة أخرى. ماذا يعني القول بالفروق اللغوية؟
يعني الاشتراك في معنى عام بين اللفظين. إذن عندما نقول الفروق اللغوية بين الألفاظ فنحن نقصد بها الاشتراك في معنى عام بين اللفظين، ثم يمتاز أحدهما أو كلاهما بفرق عن الآخر. إذن عندما نقول فرق بين الألفاظ لا بد أن يكون لكل لفظ من هذه الألفاظ ما يميزه عن الآخر، إما أن يكون فرق يميزه عن قرينه من الألفاظ، أو فرق يختص به هو من سائر الألفاظ. مسألة أخرى: لماذا طرح شيخ الإسلام مسألة الترادف؟ لماذا طرح شيخ الإسلام مسألة الترادف؟ الجواب: لأنه أراد بها الانطلاق إلى أن تفسير لفظة بلفظة لا يعني أنها مطابقة لها بتمام معناها. تفسير لفظة بلفظة لا يعني أنها مطابقة لها بتمام معناها، بل لا بد من وجود فرق بين اللفظ المفسر واللفظ المفسر، وأن عملية التفسير هذه إنما هي من باب تقريب المعنى لا تحقيقه. طبعا هذه مسألة مهمة للغاية ونحتاجها كثيرا فيما يتعلق بترجمة القرآن. بعض الناس يظن بأن الترجمة لابد أن تكون ترجمة حرفية، وبعض الناس عندما يتكلم عن معاني الألفاظ فيريد أن يأتي بكلمة تقابل معنى كلمة، مهما كانت هذه الكلمة التي تقابل الكلمة الأخرى في المعنى أو الترجمة فهي ليست كلمة مطابقة، ولأنها ليست كلمة مطابقة فلا تصح الصلاة لمن يقرأها باللغة الإنجليزية. لا بد أن تقرأ الفاتحة باللغة العربية. لماذا؟ لأن القرآن ترجمته لا تعني أنه أصبح قرآنا بلغة أخرى، لأن الله قال في القرآن: إنا أنزلناه قرآنا عربيا. إذن الترجمة هي ترجمة لمعاني القرآن، هي ترجمة لمعاني القرآن. وهذه مسألة نبه لها شيخ الإسلام هنا حتى لا يرد في الذهن أن المعاني تكون متطابقة. المعاني ليست متطابقة مع الألفاظ. نعم، في مفردات غريب القرآن ليست مطابقة، وإنما تتحدث عن معنى المفردة أو معنى اللفظة. وهذه مسألة مهمة لطلبة العلم، بل أنا أرى بأن طالب العلم إذا أراد أن يبدأ في القراءة في التفسير ويريد أن يبني ركيزة علمية جيدة يبدأ بقراءة كتب الغريب، يعني يأخذ مقطع من القرآن ويقرأ الغريب. لماذا يقرأ الغريب؟ أنت أحيانا تحتاج إلى معرفة المصطلحات الألفاظ الغير واضحة بالنسبة لك، ثم بعد ذلك تنتقل إلى كتب التفسير وتبدأ تأخذ أقوال العلماء والخلافات وما إلى ذلك. هذه مسألة مهمة أوردها شيخ الإسلام حتى تتضح لنا فيما يتعلق بالألفاظ المترادفة. نأخذ مثال على ذلك، وهذا المثال ذكر شيخ الإسلام: تفسير لفظة أوحينا في قول الله تعالى: إنا أوحينا إليك. ما المراد بكلمة أو بقوله أوحينا؟ ذكر العلماء في التفسير هنا أكثر من معنى، فقيل الوحي هو الإعلام، الوحي هو الإعلام، وقيل أيضا أوحينا يعني أنزلنا إليك. الوحي أصلا هو نزول من السماء إلى النبي عليه الصلاة والسلام. فعندنا الآن أكثر من معنى، المعنى الأول الإعلام، والمعنى الثاني أنزلنا إليك. فالذين فسروه بالإعلام إنما فسروه بجزء من المعنى من أجل التقريب، وليس من أجل أن الوحي ليس إلا بمعنى الإعلام. وهذا يعني أن ما أنزله الله تعالى على النبي صلى الله عليه وسلم من الوحي هو من الإعلام أيضا. ولذلك عندما ننظر في ألفاظ الوحي التي جاءت في القرآن نجد أنها جاءت أيضا بمعنى غير الإعلام. مثلا الوحي الذي ذكره الله تعالى
عند ذكر الشياطين؟ من يذكر الآية؟ ترى عندي هنا 3 جوائز. تفضل. قل أوحي إلى من؟ إلى من؟ أنا أسألك الآية قل أوحي إلى من؟ النبي صلى الله عليه وسلم. احنا ما نسأل عن هذه، نسأل عن الوحي الذي ذكر فيه الشياطين. يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا، هذا وحي الآن. هل المقصود هذا بهذا الوحي ما أنزله الله على النبي صلى الله عليه وسلم؟ لا، هذا نوع آخر من أنواع الوحي. خاف نعطيه كتاب يمكن موجود عنده. أكيد أنه موجود عندك. كذلك عندما يقول الله تعالى وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم، هذه الآية كاملة، إلى بعض زخرف القول غرورا. فهذا الوحي لا يلزم منه الإنزال الذي نزل على النبي صلى الله عليه وسلم. إذن يتقرر عندنا أن الألفاظ التي تذكر في الفروقات اللغوية إنما تذكر من أجل تقريب المعنى وليس لأنها متطابقة تماما. هذا لا يمكن أن يكون في القرآن. هذه المسألة الأولى التي تحدث عنها شيخ الإسلام رحمه الله. في تعريفات للمسألة الثانية وهي مسألة التضمين. هذه التعريفات لم يذكرها شيخ الإسلام في المقدمة، من حب أن يكتبها أنا سأقرأها عليكم. طبعا مسألة التضمين هذه أول ما نريد أن نذكره فيها قبل التعريف في ماذا يكون التضمين، في ماذا يكون التضمين. طبعا أنا أحاول أني أرتب المسائل بحسب ترتيب شيخ الإسلام في المتن. في ماذا يكون التضمين؟ التضمين يأتي في الفعل والشبيه في الفعل. التضمين يأتي في الفعل ويأتي بالشبيه في الفعل. طيب ما معنى التضمين؟ التضمين هو أن يقصد بلفظ معناها الحقيقي ويلاحظ معه معنى آخر يناسبه. هذا ليس مكتوبا على الشاشة، باقي بناتي على الشاشة، سجلوا هذا أيضا. أن يقصد بلفظ معناها الحقيقي ويلاحظ معه معنى آخر يناسبه، ويدل على هذا المعنى الآخر حرف الجر المذكور مع اللفظ الأول. هذا التعريف مهم لأن هذا سيترتب عليها الأمثلة القادمة. إذن التضمين هو أن يقصد بلفظ معناه الحقيقي ويلاحظ معه معنى آخر يناسبه. يعني كم معنى عندنا؟ معنيين، معنى حقيقي ومعنى آخر يناسبه. طيب ما الذي يدل على المعنى الآخر؟ حرف الجر المذكور مع اللفظ الأول. هذا يسميه علماء اللغة التضمين. من تعريفاته أيضا مثل ما هو معروض أمامكم تعريف ابن جني، يقول إن العرب قد تتسع فتوقع أحد الحرفين موقع صاحبه إيذانا بأن هذا الفعل في معنى ذلك الآخر، فلذلك جيء معه بالحرف المعتاد مع ما هو في معناه. كلام ابن جني والتعريف الأول اللي ذكرته لكم يظهر منه أنه في عندنا لفظين، أحد هذين اللفظين جاء بعده حرف الجر، فحرف الجر هذا أظهر لنا معنى لم يكن ظاهرا في لفظ الآية. ابن هشام يقول قد يشربون لفظا معنى لفظ فيعطونه حكمه، ويسمى ذلك تضمينا، وفائدته أن تؤدي كلمة مؤدى كلمتين. الزركشي أيضا عرف التضمين وقال هو إعطاء الشيء معنى الشيء، وتارة يكون في الأسماء وفي الأفعال وفي الحروف. ابن عاشور الطاهر بن عاشور أيضا عرف التضمين وأورد له أمثلة: أن يضمن الفعل أو الوصف معنى فعل أو وصف آخر، ويشار إلى المعنى المضمن بذكر ما هو من متعلقاته من حرف
أو معمول فيحصل في الجملة معنيان. إذن جميع التعريفات تدور على أن هناك معنى حقيقي وهناك معنى إضافي. هذا المعنى الإضافي نحتاج فيه إلى حرف من حروف الجر حتى يظهر عندنا هذا المعنى. سنبين بالمثال الآن، سنبين بالمثال. لكن المعنى الآخر لا بد فيه من حرف الجر، نحتاج حرف الجر المذكور مع اللفظ الأول حتى يظهر عندنا المعنى الثاني. سنبين هذا بالمثال في قول الله تعالى، وهذا المثال ذكر شيخ الإسلام، قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه. كلمة بسؤال نعجتك، سأل، الفعل سأل يتعدى بنفسه فيقال سأله كذا، ويتعدى بعن، يعني عندنا فعل سأل في اللغة يتعدى بنفسه ويتعدى بغيره، فنقول سأله كذا ونقول سأله عن كذا. فلما جاء في هذه الآية متعديا قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه، هل هو سأل النعجة أم سأله عن النعاج؟ هو سأله عن النعاج، فهو جاء في هذه الآية متعديا بإلى. فلما تعدى بإلى أشرب معنى آخر في الفعل الأول وهو الضم والجمع. الآن السائل الذي سأل عن النعجة هل أراد معرفة مكانها؟ الجواب لا. هل أراد معرفة حجمها؟ الجواب لا. هو أراد شيء آخر لم يذكر في الآية. ما هو؟ أن يضم هذه النعجة إلى نعاجه. أصبح إذن المعنى الظاهر عندنا الحقيقي عندما قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه أن هذا السائل أراد أن يسأله نعجة، وكان مقصده منها أن تضم إلى النعاج، فتضمن السؤال إذن سؤال النعجة وإرادة ضمها إلى نعاجه، فأصبح عندنا معنيين، المعنى الأول هو سؤال النعجة، والمعنى الثاني إرادة ضمها إلى بقية النعاج. مثال آخر وقد يكون هذا أوضح، في قول الله تعالى فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله. ذكر في تأويل هذه الآية من يقول بتعاقب الحروف. ما بنتكلم عن تعاقب الحروف، هذه مسألة بلاغية لغوية يعني يطول فيها الكلام، أنا يهمني معنى التضمين فقط. فعندما نتحدث عنها من باب التضمين فيقدر لفظ الضم ويكون تقدير المعنى على التضمين من ضامون نصرهم إياي إلى نصر الله. الآن الآية تقول فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله. عندما قال عيسى من أنصاري إلى الله الذي يفهم من المعنى أنه يستفهم عن من سيكونون أنصاره، ولكن عندما قال أنصاري إلى الله فإن حرف الجر إلى أفاد معنى آخر، وهو أنه يسأل عن من سينضمون إليه من أنصاره. فأصبح عندنا كم معنى؟ معنيان، معنى حقيقي وهو سؤال عيسى عن أنصاره، ومعنى آخر تعدى بحرف الجر فأضفناه إلى المعنى وهو انضمام الأنصار إلى أتباع عيسى عليه السلام. إذن هذه المعاني المتضمنة إنما تظهر بسبب وجود حروف جر يتعدى فيها الفعل من المعنى إلى معنى إضافي. طبعا هذه كلها مسائل كما قلت لكم متعلقة بفقه اللغة، لكن شيخ الإسلام أوردها فنحتاج أننا نقف معها ونفهمها. ننتقل الآن للمسألة الثانية من المسائل المتفرقة اللي ذكرها شيخ الإسلام في المتن، وهي المسألة الثالثة
فائدة جمع أقوال السلف، فائدة جمع أقوال السلف. طبعا شيخ الإسلام ذكر عبارة قال: وجمع عبارات السلف في مثل هذا نافع جدا، فإن مجموع عباراتهم أدل على المقصود من عبارة أو عبارتين. هنا في فائدة نتعلمها من كلام شيخ الإسلام، أن التفسير الذي يرد عن السلف قد يكون تفسيرا بجزء من المعنى، فيذكر كل واحد منهم جزءا منه، وبجمع عباراتهم يدرك معنى اللفظ ويظهر المراد منه بتمامه. هذه هي الفائدة من الأخذ بجمع أقوال السلف. أحيانا تأتينا آية فيذكر فيها بعض السلف معنى ولكنه ليس المعنى الكامل، ويأتي مفسر آخر ويذكر معنى آخر. إذا جمعنا المعنيين أصبح عندنا معنى متكامل، وهذه فائدة جمع الأقوال. ولذلك علماء الأصول قعدوا لنا قاعدة، وهي الأخذ بالجمع سنة. الأخذ بالجمع سنة. لماذا؟ لأن أحيانا المعاني لا تكتمل إلا بالأخذ بجميع الأقوال، فمن يرى أقوالا لا يلزم منه دائما أنه بحاجة إلى الترجيح، قد تكون أنت بحاجة إلى جميع هذه الأقوال. قد ذكرنا بالأمس عدة أمثلة في بعض الأحكام التي نحتاج فيها إلى أكثر من قول حتى يتجلى عندنا موضوع الخلاف الذي قد يطرأ في المسألة. نأخذ على هذا مثال: تفسير الريب بالشك، وهو جزء من مسمى الريب. الآن في من يفسر الريب بأنه الشك، ولا شك أن الريب جزء من الشك، والتفسير به إنما يفسر لأنه معنى قريب يحققه ولا يطابقه، مثل ما ذكرنا سابقا. الألفاظ ليست مترادفة. أنا عندما أقول الشك يساوي الريب ليس معنى هذا أنها لفظان متطابقان، ولكن أنا أحاول أن أقرب المعنى، وإلا فإن الريب معنى زائد على الشك، لأن الشك ما هو الاضطراب، مجرد حصول الاضطراب، سواء كان اضطرابا حسيا أو اضطرابا معنويا، هذا يورد إيش؟ يورث الشك. أما الريب فالريب هو الاضطراب وهو الشك، فجمع بين اثنين. إذا أردنا أن نفسر أي لفظ من القرآن نحرص دائما أن نجمع جميع الأقوال الواردة في معناه، لأن اجتماع جميع الأقوال يجعل المعنى المراد أكثر ظهورا ووضوحا من الوقوف على معنى واحد. وأنا قلت لكم بالأمس أن طالب العلم الذي يريد أن يتكلم في الأحكام ينبغي له أن يحرص على أن يأخذ بمجموع النصوص. لماذا؟ ما تتضح عندك الأدلة بالوقوف على دليل واحد، وهذا الأمر كان يحصل حتى عند الصحابة في أمثلة كثيرة مرت معنا، وكان وجود أكثر من دليل وأكثر من رأي في المسألة أو حديث يجلي الإشكال الذي وقع. تذكرون عندما نزلت الأحرف السبعة وجاء الصحابة إلى النبي عليه الصلاة والسلام مختلفين، هشام بن حكيم اختلف مع عمر بن الخطاب، فلما سمع قال هكذا أنزلت، سمع من الآخر قال هكذا أنزلت. هذا يعطيك دلالة أنه ما يكفي أنك تقف على نص واحد. المسألة الثالثة أو الرابعة، المسألة الرابعة من المسائل المتفرقة اللي ذكرها شيخ الإسلام أيضا، وهي مسألة وقوع الاختلاف المحقق في تفسير السلف. وقوع الاختلاف المحقق في تفسير السلف. هذه اللفظة ذكرت في بعض النسخ أنها المخفف، بعض النسخ يمكن لو نظرتم في الحاشية تجدون قد أشار إلى هذه اللفظة، لكن الحق الصحيح أنها المحقق. شيخ الإسلام عليه رحمة الله يقصد بكلمة المحقق اختلاف التضاد، يقصد بكلمة المحقق اختلاف التضاد. ولكن شيخ الإسلام في بداية هذا الفصل عندما أشار إلى هذه المسألة قال الخلاف في التفسير قليل، يقصد الخلاف المحقق، وغالب ما يصح عنهم من الخلاف يرجع إلى اختلاف تنوع لا اختلاف
تضاد. هذه العبارة ذكرها شيخ الإسلام في بداية الفصل وإحنا شرحناها سابقا. ثم جاء في آخر هذا الفصل بعد أن ذكر تحرير الاختلاف بالأنواع اللي ذكرناها سابقا يقول: ومع هذا فلا بد من اختلاف محقق بينهم كما يوجد ذلك في الأحكام، كما يوجد مثل ذلك في الأحكام. قلت لكم أنا في البداية أن شيخ الإسلام لم يذكر أمثلة على الاختلاف المحقق، ولكنه ذكر ضابطا لهذا الاختلاف. طيب ما هو ضابط الاختلاف المحقق أو اختلاف التضاد؟ الضابط أنه الاختلاف الذي لا يمكن معه حمل الآية على المعنيين معا. إذن ضابط الاختلاف المحقق أو اختلاف التضاد هو أن لا يمكن أن نحمل الآية على المعنيين معا، هذا ضابط. الضابط الثاني: لا يمكن أن نحمل وجها منفصلا منهما من التفسير على الآخر. يعني عندي الآن معنيين، لا يمكن أن أحمل واحد منهما على الآخر ولا يمكن أن أحملهما معا. إذا لم يتحقق عندي لا الضابط الأول ولا الضابط الثاني فهذا يعني أن الخلاف متعين، فإذا تعين الخلاف قلنا بأن هذا من اختلاف التضاد. إذن قبل أن نحكم على أي مسألة في كلام السلف أنها من اختلاف التضاد لا بد من ضابطين: الضابط الأول لا يمكن حمل الآية على المعنيين، لا المعنى الأول ولا المعنى الثاني، وكذلك لا يمكن حمل وجه من هذه المعاني على المعنى الآخر. إذن هذا ليس من اختلاف التنوع، هذا لا شك أنه من اختلاف التضاد. طيب إذا جاز حمل الآية عليهما معا أو جاز حمل وجهين متغايرين في معنى الآية نقول أن هذا ليس من التضاد، هذا من اختلاف التنوع. مثال ذلك في قوله تعالى: وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح. المسألة التي نريد أن نفهمها الآن: من هو الذي بيده عقدة النكاح؟ هذه مسألة مختلف فيها. القول الأول أنه ولي أمر المرأة، القول الأول أنه ولي أمر المرأة، وقد قال به جماعة من السلف منهم ابن عباس وعلقمة والأسود بن يزيد والحسن وإبراهيم النخعي وعطاء وأبو صالح والزهري والسدي وزيد بن أسلم وابنه عبد الرحمن بن زيد بن أسلم وربيعة الرأي وعكرمة. كل هؤلاء قالوا أن الذي بيده عقدة النكاح ولي أمر المرأة. هناك قول آخر أن المراد به الزوج، أن المراد به الزوج. القول الأول ممن قال به أيضا الإمام مجاهد وطاووس وشريح، ثم رجعوا إلى أن الذي بيده عقدة النكاح هو الزوج. لاحظوا الآن جمهور السلف ذكروا أن الذي بيده عقدة النكاح ولي أمر المرأة، بينما مجاهد وطاووس والقاضي شريح وغيرهم نظروا إلى أن الذي بيده عقدة النكاح من؟ الزوج، وهم جماعة من السلف منهم علي بن أبي طالب والشعبي وجبير بن مطعم ومحمد بن سيرين وسعيد بن المسيب وسعيد بن جبير ومحمد بن كعب القرظي والربيع بن أنس والضحاك وسفيان الثوري. كلهم هؤلاء قالوا بأنه إيش؟ الزوج. لاحظوا الآن عدد الذين قالوا بالقول الأول وعدد الذين قالوا بالقول الثاني. هل في مجال أنك ترجح؟ ما في مجال للترجيح. هؤلاء جماعة من السلف كثرة وهؤلاء جماعة من السلف كثرة. إذن إني سأرجح أن هذا قول واحد وهذا قول جماعة، هذا غير متعين عندي في هذه المسألة. طيب هل معنى ولي أمر المرأة يساوي الزوج؟ غير صحيح. قد يكون ولي الأمر ليس الزوج، قد يكون والدها،
قد يكون أخوها، قد يكون القاضي. هؤلاء جميعا لا يمكن بأي حال من الأحوال أن يقال بأنه الزوج. طيب، إذن هذان القولان لا يمكن القول بهما معا، ما نستطيع أن نقول بهما معا، كما لا يمكن أن نجعل الآية بمثابة الآيتين، ما نقدر نحطها على أنها آية وفي لها قول وفي لها قول آخر مغاير، فلا بد إذن أن يكون المراد بالآية أحد هذين المعنيين، وهذا معنى اختلاف التضاد الذي يحتاج إلى بيان أي المعنيين هو الصحيح. يعني أنا ما أستطيع أقول أن المعنى الأول هو الصحيح وليس المعنى الثاني، ولا أستطيع أن أقول أن المعنى الثاني هو الصحيح وليس المعنى الأول، فالآية يصح عليها المعنى الأول ويصح عليها المعنى الثاني، والمعنيان متغايران، والذين قالوا به جماعة من السلف، ولا يمكن الترجيح بينهما ولا يمكن حمل أحدهما على الآخر، فنقول إذن هذا من اختلاف التضاد ونثبته كما ذكره علماء السلف، ونقول يصح أن يقال المعنى الأول ويصح أن يقال المعنى الثاني مع أنهما معنيان متغايران. هذه مسألة مهمة في الأمثلة التي تذكر في الاختلاف المحقق. الاختلاف المحقق في مثال آخر أيضا في قول الله تعالى: فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. اختلف مفسر السلف في المنادي من هو الذي قال لا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. القول الأول أن المنادي هو جبريل عليه السلام، وهو قول ابن عباس وعمرو بن ميمون والضحاك وقتادة والسدي. والقول الثاني أن المنادي عيسى، وهو قول أبي بن كعب ومجاهد والحسن ووهب بن منبه وسعيد بن جبير وابن زيد. هل ممكن يكون المنادي عيسى؟ نعم ممكن. ايش الدليل؟ اللي جايبه يرفع يده عشان في جائزة. أيوه، قال ويكلم الناس ايش؟ في المهدي، وهو تكلم في المهد، فبيصح أن يكون منه ايش؟ الكلام. عطى الشيخ. طيب، هل يحتمل أن يكون المنادي الاثنان؟ لا، ما يحتمل، ما يحتمل أبدا. ما هو صحيح أن يكون نادى جبريل ونادى عيسى، هو واحد الذي حصل منه النداء، فنقول إذن هذا من اختلاف ايش؟ التضاد، فعيسى ليس جبريل قطعا، ولا يمكن أن يكون النداء منهما معا، يعني ما أقدر أحمل أحد القولين على الآخر. إذن نقول هذا من اختلاف التضاد، فإما أن يكون المنادي عيسى وإما أن يكون المنادي جبريل عليه السلام. المسألة الخامسة في ختام هذا الفصل هي أسباب الاختلاف. أسباب الاختلاف. أنا ذكرت لكم مصادر في التضمين ولا ما ذكرت لكم؟ يرجع إليها من أجل الاستزادة. ممكن اللي بياخذ معلومات أكثر في موضوع التضمين يعود إلى كتاب اسمه التضمين في العربية، بحث في البلاغة والنحو للأستاذ الدكتور أحمد حسن حامد. كذلك ممكن نعود إلى تفسير الطاهر بن عاشور التحرير والتنوير في تفسيره لقوله تعالى: وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك، وفي تفسير قوله تعالى: ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا، وفي تفسير قوله تعالى: عينا يشرب بها عباد الله. ذكر حديثا طويلا حول التضمين ممكن نستفاد منه. أعود إلى أسباب الاختلاف. أسباب الاختلاف في التفسير هذا يعتبر من موضوعات أصول التفسير الهامة. أسباب الاختلاف في التفسير يعتبر من موضوعات أصول التفسير الهامة.
نص شيخ الإسلام هنا على عدة أسباب. سنقتصر على ما ذكر شيخ الإسلام، وسأوحي لكم على مصادر يرجع إليها في اختلاف المفسرين أو في أسباب اختلاف المفسرين. أول ما ذكره شيخ الإسلام قال: والاختلاف قد يكون لخفاء الدليل أو الذهول عنه وعدم سماعه. إذن عندما نجد اختلاف بين المفسرين مثل اختلافهم الآن في من الذي وقع منه النداء، هل هو جبريل أم عيسى عليه السلام، سنعلل هذا الاختلاف بأن السبب في ذلك إما أن هؤلاء المفسرين اختفى عنهم الدليل، ما وقفوا عليه، أو ذهلوا عنه، أو أنهم ما سمعوا وسمعه غيره. لأننا قررنا ابتداء أن التفسير المنقول هو ما قاله النبي عليه الصلاة والسلام، وقلنا عنه بأنه تفسير نبوي، وكذلك ما قاله الصحابة رضي الله عنهم ولم ينكره النبي عليه الصلاة والسلام ولم يخالف ما قاله النبي عليه الصلاة والسلام، وقلنا أن هذا يعتبر من المنقول. وبالنسبة للتابعين إذا نقلوا لنا قول الصحابي فقول الصحابي في حقهم منقول، وإن كان في حق الصحابي معقول، وشرحنا هذا عندما تحدثنا عن المنقول والمعقول. وقلنا بأن التابعي أيضا قوله بالنسبة لمن جاء بعده منقول، وإن كان التابعي قد قاله من باب المعقول. هذه كلها مسائل مرت معنا سابقا وانتهينا منها. طيب، قد ينقل عندنا الآن معنى وفي عليه الصحابة كثير أو تابعين كثير ذكروا هذا المعنى وما ذكروا الآخر، فنقول لعله خفي عليهم الدليل أو ذهلوا عنه أو لم يسمعوا. هذا السبب الأول. السبب الثاني الغلط في فهم النص، وهذا مر معنا أيضا عندما ذكرنا عروة ابن الزبير في تفسير قول الله تعالى: إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. ماذا قال لعائشة؟ قال: يا خالة، كما ورد في بعض الروايات: لا أرى حرجا على من لم يطف بهما. إيش فهم هو؟ أن الآية تشير إلى عدم الطواف بهما، فقالت: لا يا ابن أختي، فلو كانت كذلك لقال الله ألا يطوف بهما، ولكنه قال: فلا جناح عليه أن يطوف بهما، يعني أن يحدث فيهما الطواف. إذن هذا فهم غلط للنص تبين بعد ذلك عند عائشة رضي الله عنها، فيعذر عروة بن الزبير لأنه ما فهمه على الفهم الذي فهمته عائشة أو غيره من الصحابة أو التابعين. أيضا من الأسباب التي ذكرها العلماء أو ذكرها شيخ الإسلام أيضا اعتقاد معارض راجح. اعتقاد معارض راجح يعني أن يعتقد المفسر أن ثمة اعتراض على هذا القول يرى بأنه راجح والدليل يؤيده ولا يستطيع أن يحيد عنه. أنا أريدكم حقيقة أن تعودوا إلى كتاب اسمه أسباب اختلاف المفسرين للدكتور محمد الشايع. هذا كتاب مهم لطلبة العلم في معرفة أسباب الاختلاف التي وقعت بين المفسرين. وأيضا كتاب اسمه اختلاف المفسرين أسبابه وآثاره للدكتور سعود الفنيسان، وكذلك كتاب فصول في أصول التفسير للدكتور مساعد الطيار. هذه الكتب ذكرت أسباب اختلاف المفسرين. أما شيخ الإسلام فقد ذكر معظم الأسباب في فصل في رسالة أخرى اسمها رفع الملام عن الأئمة الأعلام. رفع الملام عن الأئمة الأعلام، ذكر هنا معظم الأسباب، ولكنه يذكرها على أنها من أسباب الاختلاف في الأحكام الفقهية. وهناك تشابه كبير بين أسباب الاختلاف في الأحكام الفقهية وأسباب الاختلاف في التفسير، ولذلك أنا بدأت بالكتب الأخرى من أجل أن نقف على الأسباب المتعلقة بالتفسير. لكن شيخ الإسلام ذكر جملة من هذه الأسباب في
رفع الملام عن الأئمة الأعلام. كذا نكون انتهينا من المسائل المتفرقة اللي ذكرها شيخ الإسلام في ختام هذا الفصل. أنا أريد أن أنتقل إلى الفصل الثالث، لكن حقيقة أن الفصل الثالث طويل وأحتاج فيه إلى 3 مجالس حتى أنتهي من شرح ما يتعلق به، لكني أنا سأعطيكم مسائل هذا الفصل لأنها مهمة أن تكون موجودة لديكم حتى يتضح بجميع معالمه. الفصل الثالث، اقرأ لي بداية الفصل الثالث. أحسن الله إليكم. فصل: الاختلاف في التفسير على نوعين، منه ما مستنده النقل فقط، ومنه ما يعلم بغير ذلك، إذ العلم إما نقل مصدق وإما استدلال محقق. اكتبوا لي على هذا: الاختلاف في التفسير يرجع إلى النقل أو الاستدلال. الاختلاف في التفسير يرجع إلى النقل أو الاستدلال. أكمل. والمنقول إما عن المعصوم وإما عن غير المعصوم، والمقصود بأن جنس المنقول سواء كان عن المعصوم أو غير المعصوم، وهذا هو الأول، فمنه ما يمكن معرفة الصحيح منه والضعيف، ومنه ما لا يمكن معرفة ذلك فيه، وهذا القسم اكتبوا لي الثاني. على هذا قبل وهذا القسم، اكتبوا لي على هذه العبارة: المنقول منه ما يمكن معرفة الصحيح منه ومنه ما لا يمكن. المنقول ما يمكن معرفة الصحيح منه ومنه ما لا يمكن. والآن نتكلم عن قسم اسمه المنقول. نعم. وهذا القسم الثاني من المنقول، وهو ما لا طريق لنا إلى الجزم بالصدق منه، عامته مما لا فائدة فيه، والكلام فيه من فضول الكلام. هذا اكتبوا عليه الإسرائيليات. اكتبوا عليه الإسرائيليات. أكمل. وأما ما يحتاج المسلمون إلى معرفته فإن الله نصب على الحق فيه دليلا. طيب، طبعا بعدين بدأ شيخ الإسلام يذكر لنا أمثلة على القسم الثاني الذي لا فائدة من والذي سماه وقال ما لا فائدة فيه. أنا الذي أريد أن أقوله لكم، إن هذا الكلام كما قلت لكم يطول، أن الاختلاف الواقع في التفسير يرجع إلى نوعين. النوع الأول الاختلاف من جهة النقل، والثاني الاختلاف من جهة الاستدلال. الاختلاف من جهة الاستدلال. شيخ الإسلام عندما ذكر في البداية موضوع القسم الأول أو النوع الأول وهو ما يرجع فيه إلى النقل، الذي يرجع فيه إلى النقل ينقسم إلى قسمين: الصحيح المجزوم به، وهذا واضح ولا إشكال فيه، لكن عندنا إشكال فيما لا فائدة فيه، وهذا حيدخلنا في موضوع يتعلق بماذا؟ بالإسرائيليات. موضوع الإسرائيليات يجب أن نقسمها إلى 3 أقسام. القسم الأول ما علمنا صحته مما بأيدينا مما يشهد له بالصدق فذلك صحيح. يعني هذا الآن المنقول من الإسرائيليات الصحيح سيكون عندنا بمثابة النقل المجزوم به. الثاني ما علمنا كذبه بما عندنا مما يخالفه، هذا سنرده جملة وتفصيلا لأنه كذب. النوع الثالث ما هو مسكوت عنه، لا من هذا القبيل ولا من هذا القبيل، فلا نؤمن به ولا نكذبه وتجوز حكايته، وغالب ذلك مما لا فائدة فيه تعود إلى أمر ديني. الإسرائيليات هذا ملخص لما ذكرناه قبل قليل: ما علمنا بصحته، ما علمنا كذبه، ما هو مسكوت عنه. أرجع الآن إلى النوع الأول، الاختلاف الواقع من جهة إيش؟ النقل. هذا الاختلاف أو
النقل الوارد عن السلف ينقسم إلى قسمين. القسم الأول إما أن يكون عن المعصوم وإما أن يكون عن غير المعصوم. من هم المعصومون؟ الرسل. طبعا ليس معنى المعصوم عندنا المعنى المطلق، لكنه في التشريع معصوم، بدليل أنه عندما يخطئ ينزل القرآن صح. طيب، ما هي أقسام المنقول عن المعصوم؟ ما هي أقسام جنس المنقول عن المعصوم؟ ينقسم إلى قسمين: ما يمكن معرفة الصحيح من الضعيف منه، ما لا يمكن معرفة الصحيح من الضعيف. إذن عندنا الآن قول منقول عن معصوم. هذا القول عن المعصوم ينقسم إلى قسمين: منه ما يمكن معرفة الصحيح منه والضعيف، ومنه ما لا يمكن معرفة الصحيح منه والضعيف. القسم الثاني الذي لا يمكن معرفة الصحيح منه والضعيف هو اللي نسميه إيش؟ إسرائيليات. هو اللي نسميه إيش؟ الإسرائيليات. طيب، ما هي الأمور المتعلقة بالمنقول الذي لا فائدة فيه؟ أولاً، أنه لا فائدة فيه. الأمور المنقولة مما هو ليس بصحيح ثابت، لماذا تنقل إذن؟ نحن نعرف أن كتب التفسير مليئة بهذه المرويات، لكن ليست كل المرويات المروية صحيحة، وليست كلها باطلة وضعيفة. نقول أنه مما لا فائدة فيه. ثانياً، أنه لا دليل على صحته. ثالثاً، أنه لا تقوم به الديانة. رابعاً، أنه يأتي في الغالب في الأخبار. لمن يأتينا الآن واحد يذكر لنا نصوصاً عن لون الكلب الذي كان مع أصحاب الكهف، هذه غالباً ترد مثل هذه النصوص في الأخبار. عندما ننظر إليها نجدها في الغالب مرويات مروية عن بني إسرائيل، وبعضها أصلاً لم يثبت. طيب، لماذا نجدها مثلاً عند ابن كثير في التفسير؟ لماذا عندما يتكلمون عن الشجرة التي أكل منها آدم يختلفون في مسمى الشجرة ويذكرون مرويات؟ ابن كثير يبينها لأنه يحكم عليها، فيريدها في تفسيره ثم يحكم عليها بعد ذلك، لأنه كما هو مفسر فهو أيضا محدث. الأمر الآخر أيضا أن كثير من هذه الأخبار مما أخذ عن بني إسرائيل مليء بالغرائب والاختلاف في النقل، ويغلب عليها أنها من القسم الذي قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم: إذا حدثكم أهل الكتاب فلا تصدقوهم ولا تكذبوهم، فإما أن يحدثوكم بحق فتكذبوه، وإما أن يحدثوكم بباطل فتصدقوه. الذي أريد أن أبينه فيما يتعلق بالإسرائيليات مسألة مهمة. بعض طلبة العلم يعتمد في الحكم على الإسرائيليات على ركاكة لفظ الحديث، والحكم فقط على صحة هذه الرواية من عدمها بمجرد النظر في المتن لا يكفي. وأنا سأضرب لكم على هذا مثالا، ومثال غريب يعني، لكن سيكون هو عليه السؤال الأخير. جاء في الخبر أن موسى كان رجلا حييا ستيرا لا يرى من جلده شيء استحياء منه، فآذاه من آذاه من بني إسرائيل، فقالوا: ما يستتر هذا التستر إلا من عيب بجلده، إما برص وإما أدرة وإما آفة. طبعا هذه الرواية الآن مذكورة في تفسير قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. وإن الله أراد أن يبرئه مما قالوا لموسى، فخلى يوما وحده فوضع ثيابه على الحجر ثم اغتسل، فلما فرغ أقبل إلى ثيابه ليأخذها، وإن الحجر عدا بثوبه، فأخذ موسى عصاه وطلب الحجر فجعل يقول: ثوبي حجر ثوبي حجر، حتى انتهى إلى ملأ من بني إسرائيل فرأوه عريانا أحسن ما خلق الله وأبرأه مما يقولون، وقام الحجر فأخذ ثوبه فلبسه،
وطفق بالحجر ضربا بعصاه، فوالله إن بالحجر لندبا من أثر ضربه 3 أو 4 أو 5، فذلك قوله يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى. هذا خبر من الأخبار المروية في تفسير هذه الآية. نسألكم الآن من متن هذا الخبر، هل هذا الخبر صحيح أم ضعيف؟ يلا يا شيخ. صحيح. هذا خبر إيش؟ صحيح، يستاهل جائزة الشيخ. طبعا كثير يقرأ هذه الرواية في التفسير ويظن أن هذا من الأمور التي لا تليق في حق من؟ موسى عليه السلام. لكن حقيقة أن هذا الخبر مع ما فيه من الغرابة التي لا يصدقها العقل، لكن هذا الخبر مروي عن النبي صلى الله عليه وسلم في صحيح البخاري. إذن ليس عندنا الضابط في معرفة الأخبار التي نردها والتي نقبلها أن تكون هناك غرابة في الألفاظ أو نكارة أو أمر ما يقبله العقل، لا بد من معرفة سند هذه الرواية، هل هي صحيحة أم غير صحيحة. المسائل الأخرى الموجودة في هذا الفصل أذكرها لكم تباعا وأختم. المسألة الأولى أقسام التفسير، قلنا منقول عن معصوم ومنقول عن غير معصوم. المسألة الثانية المنقول بقسميه ينقسم من حيث معرفة صحته إلى قسمين: ما يمكن معرفة الصحيح من الضعيف منه، ما لا يمكن معرفة ذلك فيه. المسألة الثالثة، لازلنا الآن في النوع الأول، الاختلاف الواقع من جهة النقل: ما لا يمكن معرفة الصحيح من الضعيف فيه من المنقول عامته مما لا فائدة فيه، والكلام عنه من فضول العلم. هذه كلها مسائل تكلم عنها شيخ الإسلام. المسألة الرابعة المبهمات وطريق العلم بها: مبهمات علمت بالنقل الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم، ومبهمات بالنقل عن أهل الكتاب، وما حكم كل نوع، هذا بينه شيخ الإسلام رحمه الله. أيضا المسألة الأخرى القسم المنقول أو القسم المنقول الذي يمكن معرفة الصحيح منه موجود فيما يحتاج إليه، لازلنا في النوع الأول. المسألة السادسة المنقول في التفسير أكثره لا أصل له، لأن الغالب عليه المراسيل، يعني من حكم المرسل. المسألة السابعة أعلم الناس بالتفسير أهل مكة، ثم أهل الكوفة والمدينة. المسألة الثامنة الموضوعات في كتب التفسير كثيرة. كل هذه المسائل تكلم عنها شيخ الإسلام في الفصل الثالث فيما يتعلق بالاختلاف الواقع في التفسير من جهة النقل. النوع الثاني الاختلاف الواقع من جهة إيش؟ الاستدلال، وفيه المسائل التالية. المسألة الأولى: هذا النوع أكثر ما يقع فيه الخطأ من صنفين. الصنف الأول قوم اعتقدوا معاني ثم أرادوا حمل القرآن عليها. الصنف الثاني قوم فسروا القرآن بمجرد ما يسوغ في لغة العرب من غير نظر إلى المتكلم بالقرآن والمنزل عليه والمخاطب به. إذن هذه المسألة الأولى اللي تناولها شيخ الإسلام، وهي ما يتعلق بأكثر من يقع منهم الخطأ في الاستدلال. المسألة الثانية الذين وقعوا في الخطأ من جهة المعنى يقع منهم الخطأ من جهتين: الجهة الأولى نفي المعنى المراد الذي دل عليه القرآن، حمل القرآن على معنى لم يدل عليه اللفظ ولم يرد به. هذه المسألة الثانية في هذا النوع متعلقة بالذين وقع منهم الخطأ، ما هو وجه هذا الخطأ. المسألة الثالثة الخطأ الواقع من جهة المعنى قد يكون في الدليل والمدلول، وقد يكون في الدليل لا المدلول، ونحن نتكلم عن النوع المتعلق بالاستدلال. فالأول عندما يكون المعنى باطلا، والثاني عندما يكون حقا غير أن الآية لا تدل عليه. المسألة الرابعة أكثر من يقع منهم الخطأ في الدليل والمدلول المبتدعة، وخاصة المعتزلة والرافضة، وتحدث عنهم شيخ الإسلام أيضا. طبعا بعض المسائل في المقدمة فصل فيها شيخ الإسلام في الفتاوى. الاختلاف الواقع من جهة الاستدلال في المسألة الخامسة: من فسر الآية بقول مخالف لتفسير الصحابة والتابعين لأجل مذهب اعتقد صار مشاركا للمعتزلة وغيرهم من أهل البدع في مثل هذا. المسألة السادسة
البدع الباطلة من أعظم الأسباب التي أدت إلى الاختلاف في التفسير ووقوع الخطأ فيه، وهذا تكلم عن سعود الفنيسان وغيره في أسباب اختلاف المفسرين، وكذلك محمد الشاعر. المسألة السابعة: أكثر الذين يقع منهم الخطأ في الدليل لا في المدلول، الصوفية والوعاظ والفقهاء الذين يفسرون القرآن بمعاني صحيحة ولكن القرآن لا يدل عليها. وهذا اللي يجعلني دائما أؤكد على مسألة عدم الاستعجال في الاستنباط، فليس كل ما يستنبط يدل عليه النص. هذه جملة المسائل المتعلقة بهذا الفصل، وكما رأيتم هذا لا يمكن حقيقة أن نأتي عليه في مجلس واحد، وتحتاج إلى عرض وتحتاج إلى ذكر أمثلة واستطرادات حتى تتضح عندنا مثل هذه المسائل. لكني أحسب أن ما أخذناه في هذا المتن إلى هذا القدر أنه كافيا في تأصيل ما سبق، وأعتقد الآن أنه أصبح كل واحد منكم لديه القدرة على أن يفتح كتاب التفسير وهو مستحضر كثيرا مما ذكره شيخ الإسلام في هذه المقدمة. أنا لا أزعم أن كل ما قلته لكم كان صوابا، فإن كان فعلا صوابا فهو من الله جل وعلا، وإن كان قد اعتراه الخطأ والنسيان والجهل فهذا مني أنا ومن الشيطان، والله ورسوله منه بريئان. ولكني بذلت جهدي في أن أحاول أن أبسط هذا المتن وأن نقف فيه على المسائل المتعلقة به، سواء كانت مسائلا تفسيرية صرفة أو مسائلا أصولية أو مسائلا مرتبطة بفقه اللغة. فما وجدتم فيه من خير فهو من الله وحده، وما وجدتم فيه من غير ذلك فهو مني ومن الشيطان، والله ورسوله منه بريئان. وأسأل الله تعالى كما جمعني وإياكم في هذا المجلس الطيب المبارك وفي بيت من بيوت الله أن يجمعنا إخوانا على سرر متقابلين. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أعطيت وإذا دعيت به أجبت أن تحبب إلينا الإيمان وأن تزينه في قلوبنا وأن تكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وأن تجعلنا من الراشدين. اللهم آمنا في دورنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، ووفق إمامنا خادم الحرمين الشريفين بتوفيقك، وأيده بتأييدك، وأعنه وولي عهده وإخوانه وأعوانه، ووفقهم لما تحب وترضى. اللهم ارزقهم البطانة الصالحة الناصحة التي تعينهم على الخير وتدلهم عليه يا سميع الدعاء. اللهم ادفع عنا الغلا والوبا والزنا والربا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك أن تغفر لنا ذنوبنا أجمعين، وأن تخص منهم الحاضرين في هذا المكان المبارك والحاضرين عن بعد يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تغفر لهم أجمعين. اللهم تجاوز عنهم وأصلح شأنهم واقض دينهم ويسر أمورهم وافتح عليهم فتوح العارفين وفقههم في الدين واجعلهم من عبادك الصالحين المصلحين. والحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.